السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد مصطفى ودوت الريكورد ال14 لسبيشال كيس جيم البروجكت اللي أنا شغال عليه على يونيتي. الريكورد دوت بتاريخ 17/4/2024. في الريكورد دوت ضفت كذا حاجة. أولهم إن أي بولت بتيجي عليك من التوريتس بقت بتسيب ديكال على الأرض، اللي هي زي كأنها إيه، حتة نار أو بقعة مية أو بقعة ألوان كده. ديت بالنسبة للتوريتس. حاجة تانية الريفليكشن، انا ابتديت اغير شوية في الجرافيك سيتنجز بتاعت اللعبة واحط ريفليكشن بروبس عشان تكابتشر الريفليكشن ان ريل تايم، ان يبقى الريفليكشن بتاع المباني يعني ان ريل تايم. لو حاجة اتغيرت في الماب في نفس الوقت تتغير في الريفليكشن اللي متسيف. حاجة تانية ضفتها ان انا ابتديت احط جراس وشجر حوالين الماب، فالماب كلها بقى فيها جراس سواء احمر او اخضر حوالين الماب، وشجر متوزع سواء على الجزر اللي حوالين الماب او جوه الماب نفسها في ايه، في نقط معينة. والباور ابس ديت ممكن اخدها واستعملها زي ما الايه ما الريسرز دول بياخدوها وبيستعملوها. حاجة تانية عملتها بالنسبة للبحر، دلوقتي اللاعب بقى يقدر ينط في المية ويعوم. ضفت الفيتشر ديت بالانيميشن بتاعت العوم لقدام او انيميشن انك واقف بس في المية كده وخلاص. السيستم دوت ايه ضفته من الباور ابس بتاعت اللعب. حاجة تانية ان الشيدر او الماتيريال بتاعت البحر ابتديت اغير فيها شوية بحيث انها يبقى شكلها ايه احسن، ما يبقاش البحر كله نفس درجة اللون، لا انت كل ما تقرب من السطح كل ما البحر بيبقى شفاف اكتر. ديت الباور اب بتاعت الايه الاون فاير، لما بيقرب منك اي لاعب او اي حاجة بيبتدي ايه يتأثر بالباور اب ديت. بالنسبة بقى للديكالز بتاعت التورتس، الديكالز بتاعت التورتس ديت مش محتاجة ان السطح يكون مستوي على الارض عشان تظهر، لا هي حتى لو السطح مايل بزاوية بتاع ايا كان، هي بتشوف النورمال بتاعه وتقوم ظابطة الديكال عليه. الشجر لما اتضاف في اللعبة ابتدى ايه يخلي يبين ان الايه الماب مش فاضية، تحس ان الماب لا ليها ديبس وفيها اوبجكتس في كذا حتة، مش فاضية ومجرد أرض وخلاص. وابتديت أحس إن إيه، يعني في الحقيقة لما الشجر بيقل بتحس إن الدنيا إيه حر. في اللعبة نفس الكلام، أو مش عارف، أول ما حطيت الشجر ابتديت أحس إن بقى فيه إيه، يعني ظل أكتر في الماب، فما بقاش فيه الإيه زي الصفار أو الإيه النور اللي موجود في كل حتة أوي. يعني الحتت اللي ما فيهاش شجر بتحس إنها أحر من الحتت اللي فيها شجر، مع إنها لعبة عادي ما فيهاش حاجة. فديت الايه الحاجات اللي انا ضفتها في الماب ديت. وطبعا قعدت برضو اغير شويه في السيتنجز بتاعه الشادو، ان الظل لما انت بتبعد عن الماب الظل بيقل او بيختفي تدريجيا، عشان لو انت بعيد عن اوبجكت معين الانجن ما يبقاش محتاج ان هو ايه يعمل كالكوليت للشادو بتاع الاوبجكت البعيد، لان انت كده كده مش هتاخد بالك من الشادو بتاعه. المية بقى عشان تطلع منها لازم يا اما تشوف سيرفس قريب تطلع فوقيه، يا اما جزيرة بقى وتنط من الجزيرة لحد سيرفس قريب منك. يعني انا لسه ما ضفتش انك ايه لو انت في المية تدوس سبيس فتعمل كلايمب للاوبجكت قريب منك. وديت الايه الحارة بالديزاين بتاعها الاخير. هو لو خدتوا بالكم المية هنا كل ما تقرب من السطح كل ما تحس المية شفافة، اول ما العمق بيزيد المية ايه بتزرق، بتبقى كأنها ضلمة كأنها غامقة. فهي ديت اللي ايه اللي انا عدلتها في الشيدر او الماتيريال بتاعة البحر. فالبحر برضو دلوقتي لو خدتوا بالكم هو شكله احسن بكتير من الايه من البحر اللي كان في الريكورد اللي فات. وديت شكل الماب من فوق، لو خدتوا بالكم الظل كان اختفى ولسه جاي دلوقتي. اهي الديكالز عملت ديتكت انها لقت سطح مش مستوي على الارض، فظبطت النورمال بتاع البوليتس او الديكالز بتاعت البوليتس
بناء على السطح اللي انت ماشي عليه. والتورتس بتعملك ديتكت لو انت على اي سطح في اي دايركشن في اي حتة. وهنا ده السلو موشن للتورتس وهي بتضرب عليك الايه البوليتس. طبعا البوليتس انا عامل الاكيرسي بتاعتها مش 100%، لا هي ايه، في نسبة خطأ كده انا عاملها قاصد عشان مش كل البوليتس 100% منها تيجي عليك، لا عادي، تلاقي في انحراف ناحية اليمين والشمال او فوق وتحت، ده انحراف راندوم انا اللي عامله. وبس دوت الفيديو بتاع النهاردة. سلام.